فمن بعد ما كدوزو هاد لونتروتيان وكتاكسبتي لكم كومبوس، كتصيفط لكم واحد لو ميساج من كتسمح لكم انكم تاخذوا ان رونديفو في تي ال اس كونتاكت. هذاك الميساج خصكم تحتفظوا به، خصكم ديروا له كابتور ديكران وخصكم تامبريميوه لان خصكم تزيدوه للدوسي ديالكم. هنايا كدوزو لمرحله اخرى اللي هي مرحله ديال التوجد ديال الوراق اللي غادي تدفعوا الفيزا. لو غران ديفي. هاد المرحله ديال الفيزا يعني فيها اختلافات بزاف على حسب لو غارون اللي عندك، واش كاين في المغرب ولا كاين في فرنسا، واش غادي خصك دير دو غارون ولا واحد، وحتى على حسب يعني المدن. لان هذاك العام كان عقل كان الناس ديال فاس كانوا رفضوا لهم ان الغارون يكون شي واحد خارج من لا فامي صغيره اللي هما خوك ولا اختك باك ولا امك ولا جد ولا جده، يعني الخوال والعمام كانوا رفضوهم في مدينه ديال فاس. ولكن مثلا الدار البيضاء مراكش ما كانش عندهم هذا المشكل. يعني هذا الشيء كيختلف على حسب المدينه فاش غادي تدفع، وكذلك على حسب الناس اللي غادي يضمنوك. فوالا دونك بالنسبه للمرحله ديال الفيزا هي واحد المرحله اللي كتكون تقريبا لو غران ديفي عند بزاف ديال الناس. جينيرالمون كيكون المشكل هو لو بروبليم فينانسي. دونك سوا نورمالمون لي زيتاب اللي كاينين سولون شاك كا الا كان الكارون ديالك في المغرب فرنسا هادشي غادي تلقاوهم في لو سيت ديال كامبوس فرانس ماروك. دونك حاولوا تريسبكتيو دوك شاك كا تريسبكتيو لي جوستيفيكاتيف كاملين اللي خاصين الوراق كاملين اللي غادي يطلبوا لكم. دونك اي حاجه حاولوا ان الدوسي ديالكم يكون كومبلي pour avoir le visa ديالكم من لا بروميير فوا. دونك باش بلا ما يصيفطوا لكم يعطيوكم ان روفي وتعاودوا تاخذوا ان رونديفو اي تعاودوا من جديد. دونك حاولوا البياس ديالكم يكونوا كاملين هما هادوك. اي حاجه اي ورقه كانت سورتو هما كيطلبوا في القنصله ان يكون الفورما اوسي لان الوراق يكونوا باغ اوردر. دونك داك الاوردر اللي كيعطيكم حاولوا تريسبكتيو. اذا غادي نهضر كذلك على القضيه ديال ليبرجمون. دونك بزاف ديال الناس كانوا داك العام كنت كنشوف في الجروب كيهضروا على ان خاص ضروري خصك اتيستاسيون ديبرجمون ان ريزيرفاسيون بوكينغ سا باس با ايتترا ايتترا. بور مون كا سا ايتي انا جي درت ريزيرفاسيون سور بوكينغ اي درت ريزيرفاسيون دو 15 جور et j'ai annulé la réservation avant d'avoir le visa. Donc وهذا الشيء ما دار لي حتى مشكل. j'ai eu le visa ديالي de la première fois. donc ça va. غير حاولوا الدوسي ديالكم يكون كومبلي بيان ستراكتوري، ما تخليو لهمش واحد لافاي فين يشدوكم. بالنسبه للدفع ديال الفيزا فممكن لكم تدفعوا في المدينه اللي فيها القنصليه اللي تابعه لكم، يعني الجهه اللي تابعه لكم اللي كتدفعوا فيها عادي. والحاله الثانيه هي انكم تمكن لكم تدفعوا للمدينه القنصليه تابعه للمدينه فاش خديتوا الدبلوم. يعني هذه الامكانيه كنتبداوها تقريبا هذه عام ولا عامين، انك مثلا الا قبتي دبلوم في محمديه ولا في كازا وانت مثلا ولد مراكش تقدر تدفع في كازا وتقدر تدفع في مراكش، يعني عندك جوج ديال لي شوا. خاصك تدي معاك يعني اتيستاسيون ديال الانسكريبسيون ديال العام التالي في هذيك المدينه فاش راك. يعني مثلا الا كان لوكا ديال انك بغيتي تدفع في المدينه فاش كتقرا فغادي تاخذ اتيستاسيون ديال هذاك العام وغتديها، لان بمجرد ما كتدخل يعني قبل ما غادي توصل اصلا للداخل ديالكم ديال تي ال اس كيطلبوا منك جوستيفيكاتيف بانك قريتي في هذيك المدينه. يعني في الدوسي ملي تكون رتب واحد لاتيستاسيون ديال الانسكريبسيون ديال هذاك العام، بواحد لاتيستاسيون ديال الانسكريبسيون ديال هذاك العام غادي ديرها هي الاولى باش لانك كتعطيها في الدخله ملي كيشدوا الباسبور ديالك كيلقاو انه ما تابعش هذيك المدينه ديالهم كتعطيهم لاتيستاسيون باش كيتاكدوا انك قريتي في هذيك المدينه.